السؤال المليوني اللي باقي كيجيني، واش كتخدم بمنتجات ديال درب عمر؟ وديما قلتها مرارا وتكرارا انني كنخدم بمنتجات ديال درب عمر. ما عرفتش علاش الناس باقي كيجيهم في شكل ان راه المنتجات ديال درب عمر راه ما خدامينش. ما عرفتش ما خدامينش بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش كيفاش يخدموا بهم. واخا نتفق معاكم. ثاني حاجة ان واحد ال produit اللي كيكون déjà مسوق لراسو ساهل تبيعو، فهمتيني؟ ولكن واحد ال produit اللي غابر، ماشي نقولوش غابر غابر، يعني ما هو ما بيعش راسو كما كنقولوا. donc انت اللي خصك تكريي ليه داك ال besoin لداك ال client باش انه يشري. donc ممكن تلقى صعوبات الا كنتي غتخدم دابا حاليا بمنتجات ديال درب عمر. ثاني حاجة اللي هي المنافسة. donc الا ما كنتش كتعرف كيفاش تنافس ما غاديش تخدم المنتجات ديال درب عمر. البارح بليل ماشي 10 هكاك جالس عند واحد خونا كيصاوب طيب وهاري وواحد غلاله ودوك اللعيبات. واحد الولد من الدراري اللي متبعينا في انستغرام شافني وجا جا وقف، بقينا مريحين شي ساعة ونص. واش بارك الله من الدراري اللي كانوا داروا 100000 دولار ومشاو لتايلاند معاه. كنهضروا واحد الساعة ولا ساعة ونص تقريبا حنا واقفين كنهضروا. وبصراحة جبت انا التليفون قلت له المنتجات اللي وريتو، ماشي وريتو المنتجات اللي انا مصيفطهم للجمار ومن ال virement اللي مخلص والسلعه اللي مصيفط ليا والكرتونات واللعيبات. تقريبا كلشي درب عمر. كاين produit اللي شافهم قال لك هادو شكون غيديها فيهم 4 سنين 5 سنين، كاين اللي تخدم عليه 6 سنين هادي وباقي خدام به. donc المشكل ماشي في ال produit، المشكل انت كيفاش غتبيع ال produit، هذا هو فين كاين المشكل. donc اما بواحد ال produit اللي راه بيع راسو ساهل اي واحد يبيعو، فهمتيني؟ ولكن واحد ال produit اللي هو ما بيعش راسو، donc تما فين كتبان انت واش marketeur ولا ماشي marketeur.